بسم الله الرحمن الرحيم. يا كريم يا حي يا قيوم يا مؤمن يا كريم، يا كريم يا رفيع يا قديم يا منيع يا كريم، يا كريم يا علي يا عظيم يا مطهر يا كريم، يا كريم يا عاصم يا قاسم يا قوي يا كريم، يا كريم يا جواد يا معاذ يا جمال يا كريم، يا كريم يا خالق يا مصور يا مجير يا كريم، يا كريم يا سيدي يا غفور يا مجير يا كريم، يا كريم يا شاهد يا منان يا حنان يا كريم، يا كريم يا شفيق يا مؤنس يا ملي يا كريم، يا كريم يا غفار يا قهار يا مذكور يا كريم، يا كريم يا جلال يا رازق يا سريع يا كريم، يا كريم يا متعال يا راضي يا قاهر يا كريم، يا كريم يا مقدم يا مؤخر يا آخر يا كريم، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. واغفر لي الذنوب التي تغير النعم، واغفر لي الذنوب التي تحل النقم، واغفر لي الذنوب التي تهتك العصم، واغفر لي الذنوب التي تعزل البلاء، واغفر لي الذنوب التي تذيل الأعداء، واغفر لي الذنوب التي تعجل الفناء، واغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء، واغفر لي الذنوب التي تظلم الهواء، واغفر لي الذنوب التي تكشف الغطاء، واغفر لي الذنوب التي ترد الدعاء، واغفر لي الذنوب التي ترد غيث السماء. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. الله الذي نزل الكتاب وهو يتولى الصالحين، وما قدر الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه.
سبحانه وتعالى عما يشركون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم عافني في بدني، اللهم عافني في سمعي، اللهم عافني في بصري. لا إله إلا أنت. اللهم إني أسألك بوجهك الكريم واسمك العظيم وعينك الماسية أن تصلي على محمد وآله وأن تقضي الدين وتوسع رزقي. يا علي يا شامخ يا مفتح الأبواب، يا أول يا آخر يا مفتح الأبواب، يا بصير يا ظهير يا مفتح الأبواب، يا وافي يا معافي يا مفتح الأبواب، يا محسن يا مجمل يا مفتح الأبواب، يا فتاح يا نفاح يا مفتح الأبواب، يا جبار يا متكبر يا مفتح الأبواب، يا طهور يا شكور يا مفتح الأبواب، يا قاضي يا عادل يا مفتح الأبواب، يا منعم يا مفضل يا مفتح الأبواب، يا مؤمن يا مهيمن يا مفتح الأبواب، يا قدوس يا سلام يا مفتح الأبواب، يا متكرم يا متفرد يا مفتح الأبواب، يا ديان يا مستعان يا مفتح الأبواب. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. يا الله يا الله يا الله، الأمان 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 من زوال الإيمان، يا دائم المعروف يا قديم الإحسان ويا هادي المضلين. إياك نعبد وإياك نستعين، وصلى الله على خير خلقه محمد وآله أجمعين. أعوذ بعزة الله، أعوذ بقدرة الله، أعوذ بمغفرة الله، أعوذ برحمة الله، وأعوذ بسلطان الله الذي هو على كل شيء قدير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون. ألف لام ميم، ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون اللهم إن كان رزقي في السماء فأنزله وإن كان في الأرض فأظهره وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فأعطنيه وإن كان قد أعطيتنيه فبارك لي فيه وجنبني عليه المعاصي والردى اللهم أوسع علي في رزقي وامدد لي في عمري واجعلني ممن تنتصر به لدينك ولا تستبدل بي غيري يا قادر يا وهاب يا تواب يا قادر يا قادر يا حميد يا شكور يا قادر يا قادر يا شاهد يا شهيد يا قادر يا قادر يا باعث يا وارث يا قادر يا قادر يا شفيق يا رفيق يا قادر يا قادر يا أنيس يا مؤنس يا قادر يا قادر يا خبير يا معبود يا قادر يا قادر يا جمال يا جلال يا قادر يا قادر يا جمال يا جلال يا قادر يا قادر يا قاهر يا طاهر يا قادر يا قادر يا عاصم يا قاسم يا قادر يا قادر يا سابق يا رازق يا قادر يا قادر يا صادق يا فالق يا قادر يا قادر يا فعال يا متعال يا قادر يا قادر يا قاضي يا راضي يا قادر يا قادر يا مشكور يا قهار يا قادر يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم ذو الجلال والإكرام وأتوب إليه لا إله إلا الله العظيم الحليم لا إله إلا الله رب العرش الكريم الحمد لله رب العالمين لا إله إلا الله الجليل الجبار لا إله إلا الله العزيز الغفار لا إله إلا الله الواحد القهار لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مسلمون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له مخلصون لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا ونحن له عابدون
لا إله إلا الله محمد رسول الله ولي الله صلى الله على خير خلقه ومظهر لطفه محمد وآله أجمعين الطيبين الطاهرين برحمتك يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله على كل نعمة كانت هي كائنة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم اجعل لي فرجا ومخرجا وارزقني خير من حيث أحتسب ومن حيث لا أحتسب بحق محمد وآل محمد. اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إني أسألك باسمك الذي إذا ذكرت به تزعزعت منه السماوات وانشقت منه الأرضون وتقطعت منه السحاب وتصدعت منه الجبال وجرت منه الرياح وانتقصت منه البحار واضطربت منه الأمواج وغارت منه النفوس ووجلت منه القلوب وزلت منه الأقدام وصمت منه الآذان وشخصت منه الأبصار وخشعت منه الأصوات وخضعت له الرقاب وقامت له الأرواح وسجدت له الملائكة وسجت له وارتعدت له الفرائص واهتز له العرش وعلى كل شيء فسبح وبالاسم الذي استقرت به الأرضون على قرارها والجبال على أماكنها والبحار على حدودها والأشجار على عروقها والنجوم على مجاريها والسماوات على بنائها وحملت الملائكة عرش الرحمن قدرة ربها وبالاسم القدوس القديم المتقدم المختار الجبار المتكبر الكبير المتعظم العزيز المهيمن الملك المقتدر القدير القادر الحميد المجيد الصمد المتوحد المتفرد الكبير المتعظم المتعال وبالاسم المخزون المكنون في علمه المحيط بعرشه الطاهر المطهر المبارك القدوس السلام
المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الأول الآخر الظاهر الباطن الكائن قبل كل شيء والمكون لكل شيء والكائن بعد فناء كل شيء لم يزل ولا يزال ولا يفنى ولا يتغير نور في نور وعلى نور فوق كل نور ونور يضيء به كل نور وبالاسم الذي سمى به نفسه واستوى به على العرش فاستقر به على كرسيه وخلق به ملائكته وسماواته وأرضه وجنته وناره ودانت له الخلائق وبالاسم الذي وضع على الجنة فأزلفت وعلى الجحيم فسعرت وعلى النار فتوقدت وعلى السماء فاستقلت وقامت بلا عمد ولا سند وعلى النجوم فتزينت وعلى الشمس فأشرقت وعلى القمر فأنار وأضاء وعلى الأرض فاستقرت وعلى الجبال فأرست وعلى الرياح فذرت وعلى السحاب فامطرت وعلى الملائكة فسبحت وعلى الإنس والجن فأجابت وعلى الطير والنمل فتكلمت وعلى الليل فأظلم وعلى النهار فاستنار وابتدع به خلقه واحدا أحدا فردا صمدا كبيرا متكبرا عظيما متعظما عزيزا مليكا مقتدرا قدوسا متقدسا لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد وبالاسم الذي لم يكتبه لأحد من خلقه صدق الصادقون وكذب الكاذبون وبالاسم الذي هو مكتوب في راحة ملك الموت الذي إذا نظرت وإليه الأرواح تطايرت وبالاسم الذي هو مكتوب على سرادق عرشه من نور لا إله إلا الله محمد رسول الله وبالاسم المكتوب في سرادق المجد وبالاسم المكتوب في سرادق البهاء وبالاسم المكتوب في سرادق العظمة بالاسم المكتوب في سرادق الجلال وبالاسم المكتوب في سرادق العز وبالاسم المكتوب في سرادق الجمال الخالق الباعث النصير رب الملائكة الثمانية ورب العرش العظيم وبالاسم الأكبر وبالاسم الأعظم المحيط بملكوت السماوات والأرض وبالاسم الذي أشرقت به الشمس وأضاء به القمر
وسجرت به البحار ونصبت به الجبال وبالاسم الذي قام به العرش والكرسي وبالأسماء المقدسات المخزونات المكنونات في علم الغيب عنده وبالاسم الذي كتب على ورق الزيتون فألقي به في النار فلم يحترق بالاسم الذي مشى به الخضر على الماء فلم يبتل قدماه بالاسم الذي تفتح به السماء وبه يفرق كل أمر حكيم وبالاسم الذي ضرب به موسى بعصاه البحر فانفلق فكان كل فرق كالطود العظيم وبالاسم الذي كان عيسى بن مريم يحيي به الموتى ويبرئ به الأكمه والأبرص بإذن الله وبالأسماء التي يدعو بها جبرائيل وإسرافيل وميكائيل وعزرائيل وحملة العرش والكروبيون اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم الله ربي الرحمن الرحيم لا أشرك به شيئا الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى ربنا توكلنا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم لا إله إلا الله الحليم الحكيم لا إله إلا الله رب العرش العظيم لا إله إلا الله رب السماوات والأرض ورب العرش الكريم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته
الحمد لله على كل نعمة وأستغفر الله من كل ذنب وأسأله من كل خير وأعوذ بالله من كل شر يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء فني ما أهمني مما أنا فيه يا ذا الجلال والإكرام بحرمة وجهك الكريم قض عني ديني يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما أعطي منهما ما تشاء وتمنع منهما ما تشاء صل على محمد وآل محمد اقض عني ديني يا كريم فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون سبحان الله العظيم وبحمده أستغفر الله وأسأله من فضله ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين اللهم إني أسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار اللهم عافني في بدني اللهم عافني في سمعي اللهم عافني في بصري لا إله إلا